غادي نشوفو هاد التمرين، هو تمرين رقم 5 في الصفحة 115 كتاب المفيد المستوى الخامس. هاد التمرين راه جد مهم ومزيان، إذا نحاولو باش نخدموه نستافدو منو جميع. نبداو على بركة الله، نقراو التمرين ونديرو التحليل. إذا كيما تلاحظوا هو مرتبط بالدرس ديال الخرائط والسلم والرسم والتصميم. إذا على خريطة بسلم 1 على 400,000 تقع مدينة في مستطيل بعده 1.5 متر على 2.5 متر، وعلى خريطة أخرى مثلت نفس المدينة بمستطيل بعده 3 متر و5 متر. ما هو سلم هذه الخريطة؟ مزيان. هنا في التمرين هذا راه خدمتو أنا قبل، هو راه في التمرين فيه كاين خطأ. الخطأ اللي كاين هو هنايا كاين المتر، هو راه خطأ يعطينا مدينة في الطول ديالها على حسب اللي حسبت قبل، في الطول الحقيقي ديالها 1000 كيلومتر، وهادي راه ماشي مدينة، إذا راه ماشي. إذا حنا غادي نبدلو في التمرين وغادي نديرو على خريطة بسلم كذا، ما غاديش نديرو تقع مدينة، وإنما غادي نديرو تقع دولة باش يكون عندنا الجواب ديالنا تقريبا صحيح. إذا هنا غادي نديرو، غادي نكتبو باللون أحمر تقع دولة. هنا غادي يكون المعطيات ديالنا اللي حسبنا كلشي غادي يكون مزيان. أما مدينة ما غاديش نصيبو في النتائج بمئات الكيلومترات، راه مدينة ميمكنش تكون بمئات الكيلومترات. إذا دولة ممكن. إذا الخطأ بسيط، كان ممكن نبدلو في المعطيات هنا، ولكن أنا بدلت غير هادي باش نتفاداو المشكل، يبقى لنا نفس الحسابات. إذا نرجعو للتمرين ونشيرو للأمور اللي غادي تهمنا. إذا على خريطة بسلم 1 على 400,000، إذا السلم اللي عندنا هو هذا، تقع دولة في مستطيل، في واحد المستطيل مرسمنا واحد الدولة في خريطة بواحد المستطيل مرسومة وسط منو هذيك الدولة. فهمنا؟ هذاك المستطيل البعدان كما تكلمنا عليهم قبل هما الطول والعرض. إذا هذا راه العرض وهذا راه الطول، 1.5 متر على 2.5 متر. إذا هذه الخريطة راهي خريطة حائطية جدارية، على مثلا في مدرسة مثلا مرسومة كبيرة. وعلى خريطة أخرى يعني نفس هذه الدولة على خريطة أخرى مثلت نفس هنا ماشي نفس المدينة، وإنما مثلت نفس الدولة، اللي تتكلم على نفس الدولة بمستطيل بعده 3 متر اللي هو العرض و5 متر اللي هو الطول. ما هو سلم هذه الخريطة؟ إلى خريطة تنتكلموا على الخريطة الثانية وعلى خريطة أخرى. هذه الخريطة هذه هي اللي بغينا نعرفو السلم ديالها. إذا وقفوا الفيديو ومن بعد خدموه، وراه تمرين زوين وجد مهم غادي تستافدوا منه، ورجعوا للتصحيح. مزيان. أنا غادي نحاول نبسط لكم التمرين باش تفهموه مزيان. إذا عندنا الخريطة الأولى، وعندنا الخريطة الثانية. المعطيات اللي مرتبطة بالخريطة الأولى أن السلم هو 1 على 400,000، وعطاونا الطول تساوي 2.5 متر، والعرض تساوي 1.5 متر. مزيان. الخريطة الثانية عطاونا الطول تساوي 5 متر، والعرض تساوي 3 متر، وطلبوا منا السلم. ما هو السلم؟ شنو هو السلم ديال الخريطة؟ كما تلاحظوا في المعطيات اللي هنايا أن هادو اللي تعطونا هنا قياسات على الخريطة، وحتى هادو قياسات على الخريطة.
إذا القياسات الحقيقية فين هي؟ ما كايناش، ما مذكوراش. إذا هي اللغز ديال التمرين. إذا خاصنا نوجدو القياسات الحقيقية ديال الطول والعرض باش باستعمال هذا السلم. نتمنى تكونوا فهمتوا التوجه ديال هذا التمرين. إذا نخدموه على بركة الله. إذا دائما في الدرس هذا تستعملوا نفس الجدول. إذا المسافة على الخريطة المسافة على الخريطة بالسنتيمتر، وبعدنا المسافة الحقيقية حتى هي بالسنتيمتر. مزيان. عندنا السلم شحال هو؟ 1 على 400,000، يعني واحد سنتيمتر تيقابل في الواقع 400,000. وديما خليو الفراغ باش ما تلفوش. تيقابل لها 400,000 سنتيمتر في الحقيقة. مزيان. الطول اللي عندنا، الطول اللي عطاونا والعرض اللي عطاونا. الطول شحال تيساوي؟ غادي نكتب الطول هنا ونكتب العرض هنا. نبداو من هنا. الطول تيساوي، عطاونا في التمرين هي 2.5 متر، غنحولوها للسنتيمتر وتعطينا 250 سنتيمتر. ديروه في الجدول وحولوه. والعرض عطاونا 1.5 متر تيساوي 150 سنتيمتر. إذا غنجيو نوضعوهم في الجدول. إذا هاد القياسات فين كاينين؟ واش في الواقع؟ واش كاين شي دولة ولا مدينة في الواقع 250 2.5 متر و1 لا. إذا هادو قياسات على الخريطة. إذا نجيو نوضعوهم في الخريطة. إذا هنا عندنا نوضعو الطول 250 والعرض نوضعو 150 ونحسبو كل واحد فيهم شحال تيقابلو في الحقيقة. وغادي نوجدو واش غادي نكونو حسبنا الطول الحقيقي للمستطيل الذي بغينا نكملو الذي وضعت داخله خريطة هذه الدولة. إذا الطول الحقيقي اللي كاين في الواقع ديال هذاك المستطيل اللي تتوجد فيه هذيك الدولة. مزيان. إذا العملية راه باينة. 250 في 400,000 بين قوسين اللي بغا يزيد قسمة 1 صحاح ويجاوب. اللي ما بغاش حتى هو صحيح، قسمة 1 ما يتبدل لنا حتى شي حاجة. مزيان. تساوي. إذا غادي تحسبوها راه بطريقة سهلة. شحال من صفر كاينين هنا؟ كاين 1 هنا وكاينين 5 هنا، هي 6 ديال الأصفار. من بعد ضربها في 25 هي 100. وماذا إلا كتبنا هنا نصيبوها بالسنتيمتر ونحولوها. إذا سنتيمتر نحولو حنا البعد الحقيقي ديالها بالكيلومتر. سنتيمتر، ديسيمتر، متر، ديكامتر، هكتومتر، كيلومتر. إذا هي 1000 كيلومتر. إذا كون خليناها مدينة، واش كاين شي مدينة في 1000 كيلومتر؟ ما يمكنش. إذا هذا الطول الحقيقي. نمشيو نحسبو من بعد العرض الحقيقي للمستطيل. إذا نوقفو ونقولو تصحيح. غنمسح هادشي، غنمسح هنايا العرض الحقيقي للمستطيل. العرض الحقيقي للمستطيل إلا بغينا نخدمو بهادي ممكن نخدمو بها ونديرو هنا 100 مليون، ولا نخدمو بهادي مع هادي وهادي. نعتبرو هادي ما كايناش وغادي نضربو 150 في 400,000. 150 في 400,000 بين قوسين. بغينا نديرو ما بغيناش بلاش. مزيان. شحال من صفر كاينين؟ عندنا 6. إذا نجيو نوضع 6 ديال الأصفار. إذا راه عندنا بالملايين. و15 في 4 هي 60. حسبوا نتوما ديروا العملية ووريتكم الطريقة باش تفاداو بزاف الحساب. هنا سنتيمتر، وحتى هي فاش غنوضعوها
وغادي نحسبو سنتيمتر، ديسيمتر، متر، ديكامتر، هكتومتر، كيلومتر. إذا هي 600 كيلومتر. إذا هذا هو العرض الحقيقي للمستطيل. إذا هذه بالنسبة للخريطة، المسافة الحقيقية على الخريطة الأولى. مزيان. إذا نوقفو صحو. إذا هذا هو المرحلة الأولى. غادي نحسبو الأبعاد الحقيقية ديال هاد الخريطة ديال يعني الطول والعرض، وهادو راه جد مهمين. أنا حسبتهم غير باش يبان لكم، هذا درت هادو غير باش يبان لكم السؤال مزيان، يبان لكم علاش قلت لكم راه غادي نبدلو هذيك مزيان. إذا نمشيو للسؤال ديالنا نكملو. إذا غادي نفس الشيء ولكن طلبوا منا السلم. إذا غادي نحيدها هنا نخليها جوج واحد، يبقى واحد، هاد واحد هو اللي يبقى هو ديال السلم، حيت هما طلبوا منا نحسبو السلم. إذا هادشي غادي نمسحو باش ميبقاش مضربكم. مزيان. التمرين شنو عطاونا؟ عطاونا في المعطيات في الخريطة، بغينا نتكلمو على الخريطة الثانية. الخريطة الثانية هي نديرها بلون آخر باش تبان لكم. الخريطة الثانية، المعطيات اللي في الخريطة الثانية شنو هي؟ إذا راه مرتبطين، حيت الحقيقيين ديال اللي في الواقع راه ما غاديش يتبدلوا، ولكن اللي في هذه الخريطة ماشي اللي في هذه الخريطة، ماشي اللي في هذه الخريطة. إذا تتبدل على حسب السلم، ولكن في الواقع راه ما تتبدل حتى شي حاجة. هذيك المسافة، هذاك الطول راه تيبقى هو اللي في الواقع نفس الطول. تفهمنا؟ إذا غادي نرجعو عطاونا الطول في الخريطة اش تيساوي 5 متر، غنحولوه يولي هي 500 سنتيمتر، والعرض كتبو قدامنا العرض هو العرض تيساوي 3 متر تيساوي 300 سنتيمتر. إذا هادو المعطيات عطاهم لينا. حنا باش نحسبو السلم، إذا هاد السلم غيكون فيه واحد على واحد العدد. عندنا حنايا جوج الحالات، كاين جوج طرق، إما نخدمو جوج الاختيارات، إما تخدم بالطول إما تخدم بالعرض. الطول شحال وجدناه في المسافة الحقيقية؟ وجدنا هي 1000 كيلومتر، اللي هي 100,000 سنتيمتر. هادشي اللي كنا وجدناه في المرحلة اللي فاتت. والعرض وجدناه هنا 600,000 سنتيمتر. نظن لا 60 مليون، كنا وجدنا 60 مليونا، 60 مليونا اللي هي 600 كيلومتر. 60 مليونا نعاودو نكتبو باش يبان لينا مزيان. 60 مليونا، وهنا وجدنا 100 مليون سنتيمتر. هادو قياسات حقيقية اللي وجدناهم في هذه 100 هذه 1000 كيلومتر وهذه 600 كيلومتر. عندنا الاختيار، يا نخدم بهذه يا نخدم بهذه، بجوجهم غيوصلوك نفس الجواب. مزيان. إذا في الخريطة الثانية شنو عندنا؟ عندنا الطول تيساوي 500 سنتيمتر. إذا غادي نكتبها هنا 500 سنتيمتر. شحال تيقابلها في الواقع؟ هي داكشي اللي حسبناه في المرحلة الأولى، تيقابلها 100 مليون. ونديرو العملية. إذا 100 مليون، إذا 100 مليون في واحد هي نفسها. إذا 100 مليون غنكتبوها، اللي بغا يكتب في واحد يكتبها، اللي مبغاش يكتبها يكتبها شحال في واحد بين قوسين. إذا راه كلشي تعرف التناسبية، قسمة 500. طريقة سهلة باش نحسبوها بسرعة. غنشدو هاد 1000 ونقسم على 500 غتعطينا 2. وشحال بقى لينا مسافة؟ بقاو 5. إذا هي 100,000 ماذا؟ سنتيمتر، حيت الجدول كنخدمو به بالسنتيمتر. إذا نجيو نكتبو هنا 100,000. السلم شنو هو؟ هاد السلم خرج لك مباشرة، نجيو نقلوه. إذا نقلو هادشي باش نجي نكتب لكم السلم هو، عفوا هادي خاصنا نخليوها ماشي مشكل. إذا غادي نديرو السلم هو
هذاك الشيء علاش نقول لكم خدموا السنتيمتر مع السنتيمتر فاش يطلبوا منكم السلم ديروا مباشرة بالقلوب، حتى شي إشكال. هو 1/100,000. هذا هو السلم ديال هذه الخريطة. نشوفوا الطريقة الثانية باستعمال العرض اللي هو حنا 60 مليونا. نفس الشيء شنو غادي نديرو؟ نبدلو المعلومات ندخلوها بالعرض، إذا نحيدو هادو، وهذه راه غادي تبقى هي النيت ولكن نعاودو نحسبوها ماشي مشكل. إذا 300 سنتيمتر شحال تيقابلها في الواقع؟ 60 مليونا. وردوا البال مع الأصفار وخليو الفراغات بين الوحدات وبين الآلاف وبين الآلاف والملايين باش ما تلفوش. إذا العملية هي 60 مليونا في 1 بين قوسين قسمة 300. نفس الطريقة نوريكم باش تحسبوا. ناخذ 600 من هنا باش تحسبوا بالزروة، قسمة 300 هي 2، واش 5 بقى ليا؟ بقاو 5. إذا ولا ديروا العملية 100,000. إذا اش نلاحظوا؟ سنتيمتر هنا. إذا كذلك نفس الجواب، والسلم هو 1/100,000. إذا السلم هو 1 السلم هو. إذا رانا درتو الأولى والثانية تتوجدوا نفس النتيجة، 1/100,000. إذا نقولوا التصحيح. نتمنى يكون عجبكم التمرين. إلى تمرين آخر بإذن الله في مرحلة موالية إن شاء الله.